لامي السلام عليكم، مرحبا بكم في لا كرواسون ايكونوميك. وفي هذه الحلقه غنتكلموا على ليستوار دو ليكونومي مونيتير. اول سؤال خصنا نجاوبوا عليه قبل نبداو الرحله ديالتنا هو سي كوا لا موني. وكتعريف اولي ليكونومي مونيتير ولا لا موني شاينو كيقول لنا بلي لا موني est l'ensemble des actifs acceptés partout, par tous et en tout temps pour règlement des dettes issues de l'échange. وكيف ما كنعرفوا جميع اغلب المصطلحات الفرنسيه هي مصطلحات ذات اصل اغريقي. لا موني اوسي حتى هي مصطلح اغريقي اللي هي مونيتا واللي كتعني لي زيشونج. La monnaie est constituée par l'ensemble des moyens de paiement utilisés directement pour règlement sur le marché des biens et des services. وباش نوضح اكثر، لا موني هي الوسيله اللي كتسهلنا الطريق باش نوصلوا للحاجيات اليوميه ديالنا. الحاجه ام الاختراع، هذه هي الجمله اللي موراء جميع الاختراعات اللي كاينين في الزمان ديالنا دابا. ولكن ما نساوش باللي حتى لا موني عنده واحد القصه. اشنو هي القصه ديالو؟ وشنو هما اهم الحاجات والاختراعات اللي تموا في هذا السيكتور؟ في القرن الرابع قبل ميلاد المسيح العمليات ديال ساتيسفاكسيون دي بيزوان ديال الناس كتعتم عن طريق لي زيشونج، اوترومون دي كنسميوه لو تروك. Le troc est une opération d'échange entre deux ou plusieurs personnes sur un marché. باش نفسرو اكثر غادي نعطيو مثال ديال جوج ديال الناس. الاول عنده لا فيوند وكيقلب على البوم دو تير، والثاني عنده البوم دو تير وكيقلب على لا فيوند. دونك هادوك جوج غيتجهوا فيغ لو مارشي وغيديروا عمليه ليشونج. الاول غادي يعطي لا فيوند والثاني غادي يعطي بوم دو تير. العمليه كتبان سهله ولكن راه كتطلب وقت طويل. علاش؟ حيت ماشي ديما كنلقاو بلي لي بوزوان اللي عندي غادي ساتيسفيهم ليا اون اوتر بيرسون. وحاجه اخرى لي زونيتي دو ميزور كانوا اناديكوات. هنايا فكروا الناس انهم يختاروا واحد الموين دو بايمون اللي يكون عنده 3 كاركتيرستيك يكون غار اي لا فالور اي ديفيسيل ا اكسترير. وبطبيعه الحال هاد العمليه ما غتاخذش منهم بزاف ديال الوقت. علاش؟ حيت هاد الكاركتيرستيك ثلاثه كاينين في ماده وحده واللي هي لا. الناس بداو يستعملوا الذهب كوسيله للتبادلات التجاريه، مما ادى انه ولا تتواجد بكثره وباحجام مختلفه في الايكونومي. المشكل اللي واجهوه الناس هو الاحجام المختلفه ديال الذهب اللي ولات عندهم. يعني كاين اللي عنده احجام صغيره، كاين اللي عنده احجام كبيره. والمشكل الثاني هو انه ما كايناش واحد لونيتي جلوبال دو ميزور. هنايا الدوله غتدخل باش تحل هذا المشكل عن طريق انها تحتفظ بلي 3 كاركتيرستيك الاولانيين وتزيد عليهم انها تخرج دي بياس اللي يكونوا في لا ميم تاي ويكون فيهم ان ايطالون. وكيف ما قرينا جميع في التاريخ وفي الجغرافيا في الاعدادي، اول فورم ديال لا موني كانت هي ديال حمورابي اللي كانت مصوبه من النيكل وايطالوني بالصوره ديالتو. باغ لا سويت ومع مرور الزمن بداو الناس كيستعملوا دي بياس دو موني ايطالوني سواء في اوروبا سواء في افريقيا سواء في اسيا. وفي القرن السادس عشر فرنسا دخلات مجموعه ديال التطورات على لي بياس مونيتير، يعني ولات تتوزن واحد المرحله ديال الغرافاج اي الفخار. من بعد التجار اكتشفوا باللي لي بياس مونيتير اي نون بلو براتيك بور لي غرانز اوبيراسيون ديشانج. دونك قالوا باللي خصهم واحد الموين اللي يكون خفيف و بلو براتيك وسهل في التعاملات التجاريه. ولهذا الغرض الدوله طلبت من جميع التجار انها تعطيها كميه الذهب اللي بالحوزه ديالتها اون كونتر بارتي غتعطيها واحد الموين فاسيل اللي غادي يكون سور لا دوموند ديالتها
اللي هما لي بيي دو موني. هنا الدولة بدات الصناعة ديال اوراق نقدية على لاباز ديال ديال لي ستوك دو دولار اللي كتلقاهم من عند التجار، وهكا غادي تحيد كاريمون الذهب من التعاملات التجارية وغتعوضو بلي بياس مونيتير ولي بيي مونيتير. وكيف ما لي بياس مونيتير تا هما عندهم ان ايطالون، لي بيي مونيتير كيحملوا واحد ايطالون، سواء كيكون على شكل لوغو، يعني اننا كنقدروا نديروا فيه تصويره ديال السوفران ديال البلاد، ولا كنديروا فيه واحد ليفينمون ماركون كيف ما عندنا في 100 درهم المسيره الخضراء. وباش الدوله تزيد من القيمه ديال لي بيي مونيتير، قالت للناس بانه il n'est plus utile d'utiliser l'or dans vos opérations courantes، وحتمت عليهم انهم يستعملوا لي بيي مونيتير. دونك هنايا بدات الصناعات ديال لي بيي مونيتير غاديه وكتزاد، وليكونومي غادي وكيولي بلو فاسيل. ولكن ردوا البال، لي بيي مونيتير اللي كيكونوا او نيفو د ليكونومي بيان سور ما بقاش il dépend de stock، ولكن il dépend de la situation économique du pays. أن قيمة كل بي مونيتير elle dépend de la situation économique de chaque pays. يعني إلا كنهضروا على قيمة تاع الفلوس تاع ألمانيا ماشي هي قيمة تاع الفلوس تاع فرنسا. علاش؟ لأن ألمانيا كتستعمل الصناعة الثقيلة. دونك les billets de monnaie ou les pièces de monnaie ce sont des moyens d'échange basés sur la confiance. C'est pour ça كنلقاو سميتهم فيدوسيير، اللي هو حتى هو اسم إغريقي الأصل ديالو فيدوسيا اللي هي كونفيونس، الثقة. الإنسان على مر الزمان غادي وكيتطور، حتى لي مويان ديشونج غاديين وكيتطوروا، من لو تروك، لي بياس ميتاليك، لي بيي مونيتير، السكريبتورال. ملي كنهضر على السكريبتورال غادي نهضر على الشيك او كارت كيشي. يعني باش يكون عندك واحد لاكارت كيشي ولا ان شيكي، يسيفي انك كتمشي ديبوزي فلوسك في لا بنك، اي باغ لا سويت هما كيعطيوك واحد المويان اللي عوض ما انك تبقى كتستعمل الفلوس كل مره كتستعمل غير شيكي، يعني كتكتب واحد المونطون في شيكي كتسني وكتعطي المونطون الانسان اللي بغيتي تعطيها ليه، ولا كتستعمل لا كارت كيشي باش تريغلي لي ديت issu de l'échange. الآن كل دولة عندها الدوفيز ديالها، وباش أنني ندير معاملات تجارية على ليترونجي خصني نحول المال ولا الدوفيز اللي عندي للدوفيز الدولة اللي بغيت نتعامل معاها. حاجة شوية صعيبة وكتاخد اون بروسيدور اللي هي طويلة. هنايا غادي يبان اون فورم جديدة ديال لا موني اللي هي لا موني إلكترونيك. تعريف عام لا موني إلكترونيك هي لونسومبل دي مويان دي سيستيم دو بايمون بحال باي بال، ماستر كارد و فيزا. الخلاصة، la monnaie est un bien ou symbole garanti par l'État et détenu par les individus comme un moyen de paiement général, indéterminé et immédiat. كما أنه la monnaie داز plusieurs constats historiques من عملية les échanges اللي سميناها لو تروك، الموني ميتاليك، الموني فيدوسيير، الموني سكريبتورال، حتى الموني إلكترونيك. حتى لهنا غنكون وصلنا لنهاية هذه الحلقة. كنتمنى أنكم استفدتوا معنا في لا تخواسون ايكونوميك. اي باغ لا سويت ان شاء الله غادي نحطو دي زوتر فيديو اللي كيشرحوا لنا لي بارتي اللي بقاو في ليكونومي مونيتير. من هنا تما كنقول لكم السلام عليكم.